عليك يوم. مبروك يما، الف مبروك، الف مبروك. هلا بيك يوم، استريحي استريحي. الف مبروك. استريحي، حياك الله حياك الله. صدق يما وصرت دكتور، الف الحمد لله والشكر. يا ناس يا عالم، ابن ناديه صار دكتور. الحمد لله والشكر يما، هذا فضل رب العالمين ودعائك اكيد. الحمد لله الحمد لله. بالمبارك يما، هذا اول يوم لك بالعيادة، ان شاء الله بداية خير يا يما. استفتح بي يا يما. هاي شنو؟ عالجني يما، عالجني يما. انت مو اختصاص باطنية؟ اي. شق بطني يما، شق بطني وطلع القضاء والمضى يما. شو القصة يما؟ ما بيك الا العافية ان شاء الله. ما يخالف يما، اريد انا اول وحده تعالجتي. شفتي خيم شاكر؟ شفتي؟ مو قلت لك شفتي راح اصير طبيب. يما هي وينها مشاكر؟ ما لك شغل يما، اقول لك يما شو ماكو احد، شنو عيادتك فارغة ما بيها، ماكو مراجعي. يا رب يا رب، مرض فهيمه ومرض حمديه ومرض ام علاء وام جبار وام راضي وام ناصر وام قاسم، كلهن مرضهن ويجن هنا وما يتعالجن، ويجن نوبة الثانية لو يتعالجن لو لا حتى يستفادوا ليدي. يا يمه وين انا ناسي موبايل، اعطيني تليفونك يمه، اعطيني التليفون، اوقف اعطيني. الو هلا ام محمد. يا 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 هاي مساخنه خيي، الحروره لهنا وصلت، مساخنه يا بعد قلبي. اي تعال ابني هنا صار دكتور. اي ها. يما اول شيء انت وين دريتي بيها مسخنه والنوم جاي تدعين على العالم؟ يما ترى بعد اليوم اول يوم اللي بالعيادة. اول يوم لك سوي عروض يما، سوي عروض. اللي يشتري كشفيه يربح شهيق وزفير. انا شلون بسوالفك الحلوة يا يما؟ اجا الرزق، يا اجا الرزق، اجا الرزق. اسم الله ما بيك شيء يما، لا تخاف. اقول لك كان روماتيزم مو؟ يما إي، روماتيزم. لحظة يما، يما لحظة يما لحظة، هذا مو مريض، هذا السكرتير. دكتور رحمه على والديك، عندنا مراجع. قل له خليه يتفضل، قل له. يما ما يصير يا طب من الباب. ما يخالف يما، غير اشجعك انا. لحظة لحظة. خير سلام. السلام عليكم. عليكم السلام. دكتور فدوة الحقني. سلامات. فدوة الحقني. سلامات شبيك؟ دكتور وجع ببطني مو طبيعي. متهورش حجي متهورش، ماكل موز بال6 و5؟ يما شنو علاقة الموز بال6 و5؟ لا مبين يما متهورش. شوف حجي، شو تروح للبيت تجيب لك طشت وتخلي بيه ورد ماوي وبابنك، زين؟ تخبطهن وتاخذ لك بخاشم قد شاي لهمه على الريق يما، زين؟ وان شاء الله هذا الوجع كله يروح، وحتى ينظف جسمك من السموم. جسمي ينظف من السموم؟ مو بس جسمك، حتى ماضيك الوسخ ينظفه. الف رحمه على والديك حجي، خلصتيني من فلوس التحاليل والدواء. الله وياك. يما هاي انت سويتي شلون تحكين هيك من يمك ويا الرجال؟ خليتي يروح حتى بدون ما فحصه. ما يخالف يما، ما يخالف، كان احكي من فراغ غير من تجربه. ايش فيك؟ يا انا شوف شمرت على المسلسلات. يما يا فراغ يا تجربه. شوف يما، صح اكو شغلات ممكن تتعالج بالبيت وممكن تتعالج بالطب البديل، بس اكو شغلات ما يصير، لازم يشخصها الطبيب. ممكن تحتاج تحاليل، ممكن تحتاج اشعه، سونارات، ممكن تحتاج حتى تدخل جراحي وهواي امور ثانية، ما يصير هيك يا يما. اي يما ما يخالف يما، اقول لك يما صدق ما اشوف لي اركب وشو يصلن علي يما فدوه. يما اول شيء انا اختصاص باطنية مو مفاصل. شو القضية يما؟ شاي هاي المفاصل، هاي ركبتي وهاي بطني، مو بعيدات. اوه هاي شنو الصياح؟ شو صاير؟ هاي شكو صاير؟ خير. دكتور هذا المريض اللي كان هنا اهله هادين علينا، يقولون الدكتور قايل له جيب طشت وحط بيه نومي بصره وورد ماوي وما ادري شنو، هو انتقام وصايره عنده مضاعفات وراح يفلش العيادة على روسنا. هاي يمه ارتاحيتي هسه؟ يما انا شو لي غرض يما؟ انا قلت له خاشوقه شاي الى عريق، هو راح جاب الطشت لحمه كله. يما شوف روح قل له يجيب زعتر وفلفل يدقهن ببطن ويشرب قبل لعباتنا بالملحق. هذا المشهد برعاية مدينة الآمال السكنية. شنو هذا اليوم أول يوم لك بالعداية؟ بالعداية. بالعداية، إي، كم؟ مبين روماتيزم مو؟